تحت الرئاسة الفعلية لسمو الأمير ولي العهد سيدي محمد جرت بميدان ثانية الرمل المباراة النهائية التي جمعت بين الوداد البيضاوي والنهضة القنيطرية أمام أزيد من 15,000 متفرج، والتي أسفرت عن فوز الوداد البيضاوي ب3 أهداف مقابل لا شيء. وقد تتبع سمو الأمير ولي العهد باهتمام أشواط المباراة التي كان مستواها لا بأس به، والتي حضرها جمهور غفير قدم لمشاهدة اللقاء الذي تبارى به كل من الوداد البيضاوي يمثل فرق الدرجة الأولى وعصبة الشهوية، وممثل فرق الدرجة الثانية وهو النهضة القنيطرية التي تصل إلى الدور النهائي لكأس العرش لأول مرة في تاريخها. أما الوداد فقد سبق لها أن فازت بالكأس الثمينة سنة 1970، كما أكدت في هذه المباراة عن قوتها وأن فوزها بالثنائي جاء ليزكي الألقاب الثلاثة المتكاملة.